طلب طلبنا. شو بدي خبرك، اليوم دقوا لنا في حادث، نزلنا لنكشف عليه، لقينا السيارة مزحتها ضاربه بسيارة على ال rond-point. المهم صفينا وعم نكمل لهم معاملاتهم للجماعة، واذ يا معلم ما بلاقي لك غير صوت طلع بوم، ببرم هيك بتطلع بلاقي لك شو؟ سيارة فايتة بسيارتي مكسرتها. بركض تشوف الزلمة بشي صار له شيء، ما خليني افتح تمي، ما خليني احكي، يلي دقيقتين وهلا بيتصل بالخبير وبيجي. ما بلاقي غير بشيل التليفون بعلق الخط. تليفون مين بدق معلم؟ تليفون محسوبك. ما بلاقي غير صار يصفر ويحمر. إن شاء الله كل الحوادث تخلص بقصة حلوة وتنذكر بالضحكة وما تنعاد. بس إلزامي يكون عندك tout risque من أليانس سنا. بوليسة ال tout risque بتحميك من كل النواحي، وبتقدر تقسطها على 12 شهر وشهر منهم علينا، وبيطلع لك معها تأمين إلزامي مجاني.